نتفرج عليها. السلام عليكم. عندنا النهارده كولر ماستر كيس، وعندنا كولر ماستر ووتر كولينج واير كولينج وماوس وكيبورد وماوس. عندنا مجموعه كبيره جدا من الكولر ماستر. فقررنا نعمل انبوكسنج لحاجه منهم، فقررنا نختار اصغر حاجه. هاتولنا اصغر حاجه. الكيس الكوزموس السي 700 ام. يلا بينا نعمل لها انبوكسنج ونتفرج عليها سوا مع بعض. اهم حاجه في الكيسه ديت ان انت لازم تعتبرها تتخذها صديق، لازم تبقى مصاحبها بصراحه. اول حاجه طبعا عندنا في الكيس عندنا 3 يو اس بي، 4 يو اس بي اللي هم 3.0، يبقى 4 يو اس بي 3.0 وواحد 3.1 اللي هو التايب سي. وعندنا الجاك بتاع الاوديو والجاك بتاع المايك. وعندنا كنترولر سبيد للفانز، لو وميديوم وهاي للفانز. وعندنا الادريسابل لايتنج، نقدر نتحكم فيه عن طريق البوتون اللي موجوده. السايد دوت معمول من التمبرد جلاس. طبعا انا اول مره اشوف جمال ما شاء الله بالشكل دوت، ان انت عندك كيرف للتمبر جلاس. يلا بينا ندخل جوه الكيس ونتفرج على الفانز اللي فيها ونشوف بتاخد فانز قد ايه في التوب والفرونت والرير والبوتوم، ان هي بتاخد فانز في كل مكان. نشوف مقاسات الفان، نشوف الرايزر اللي معاها، رايزر كيبل بتاع الجرافيك كارد، نتفرج عليها. طبعا هي متصنعه من ماتيريال ستيل ومعموله من 3 كولر، يعني اللي هم الاسود والسيلفر والجراي. شكلها طبعا ممتاز، المش بتاعها شكله ممتاز، الاير فلو بتاعها كويس قوي. يلا بينا نتفرج عليها. ده الرايزر بتاعنا ده كده يعني. وادي الفان بتاعنا الرايزر. السي 700 ام كيس كوزموس انكلودد رايزر كيبل. الرايزر كيبل نقدر نركب الجرافيك كارد في اي وضع احنا عايزينه عشان نتفرج على الادريسابل ار جي بي، مع طبعا الجنب بتاع السايد بانل الكيرفد التمبرد جلاس الجميل اللي هو في الشكل بتاعها. السايز فول تاور، الكالر جراي سيلفر بلاك، الثلاث الوان ميكس مع بعض، حاجه ممتازه قوي. الماتيريالز ستيل، الماتيريالز تمبرد جلاس اللي هو السايد بانل بتاعها. بالنسبه للبيز بتاعه الدرايفر بتاخد 5.25 اللي هو الخمسة وربع في واحد، وبتاخد 2.5 و3.5 4 بلس 1. والاس اس دي بتاخد 4، يعني نقدر نركب فيها تقريبا 8 هاردات او 9 هاردات مع دي في دي 5.25. المذر بورد سبورت بتاعت الكيس بتاخد الميني والمايكرو اي تي اكس والاي تي اكس والاي اي تي اكس، اليو اس بي بورت 3.1 تايب سي اللي في الفرونت، وفي يو اس بي 3.0 تايب A باي 4، يعني 4 يو اس بي 3.0، وعندنا واحد تايب سي. عندنا 2 جاك للاوديو، الهيدسيت جاك
والمايك جاك. عندنا بورت فان سبيد كنترولر بوتون، بنقدر نتحكم في السبيد بتاع الفان. عندنا البورت ARGB كنترولر بوتون للتحكم في كالر الار جي بي، وده اللي انتوا طبعا كلكم شايفينه معانا في الفيديو. وبالنسبه للبري انستولد فانز في الفرونت، في 3 فانز المقاس بتاعهم 140 ملي. الفان سرعته 1200 ار بي ام، والرير في فان موجوده، ونقدر بقى نركب فان اضافي او نركب ووتر كولينج لحد 420 ملم في الفرونت وفي التوب. ودي تقريبا كل المعلومات عن الكيس، ونشوفكم في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. ما تنساش السبسكرايب واللايك، ونشوفكم في كل ما هو جديد مع بركة كمبيوتر.